يا خواتاتي، مرحبا بكم فيديو جديد كي ديما يوميا مع 10 ديال الليل. اللي بغيت نقول لكم اليوم ان شاء الله غادي نخدموا الدرس ديال لي زاغريغا ايكونوميك. هاد الدرس مهم وبزاف منكم خايفين منه، اوطون كو هاد الدرس هو اسهل درس وخصكم تجيبوا النقاط ديالو كاملين. داكشي باش اليوم غنخدم معكم شي تمارين اللي يقدروا يكونوا بحالهم عندكم في الوطني ان شاء الله. دونك نخدموهم. اللي مازال ما تفرجش في الدرس بيان سور الدرس هو الاول يمشي يتفرج فيه، راه جي بيان ديطايي في الدرس. ندوزو دابا للتمارين. التمارين ديالنا هما هادو 3 ديال لي زيكزارسيس. فوالا نمشيو ليكزارسيس الاولاني، لي كونت ناسيونال او ماروك. دابا شنو درت؟ قريت العنوان. شوفوا عافاكم، العنوان راه فيه النص ديال الجواب ديما. راه بعض المرات العنوان كتكون فيه لا دات، بعض المرات كيعطوكم العمله ديال الفلوس في العنوان. مثلا كيقول لك 1 مليار دو درهم، بحال مثلا في ليكزارسيس 3 شتو 1 مليار دو درهم. نقول لكم بعدا واحد الحاجه زوينه، الا قال لك مثلا حسب لي البي بي وما درتيش ليه العمله عندك غلط الجواب. ما عدا الا لقيتي مع شي مصحح تسال معاك. دونك عافاكم، انا راه كنركز لكم على الاغلاط باش تفاداوهم مزيان. نقراو التمرين الاول. عطاونا دي مونطون 1 مليار دو درهم، راه ما قالوها لك، تاع 2008 و2009 و2010. عطاونا البي بي، عطاونا لا فالور اجوتي اغريكول، فالور اجوتي نون اغريكول et l'impôt sur les produits nets de subvention. Calculer les montants manquants. اول مونطون مونكو هو لامبو سور لو برودوي نت دو سوبفونسيون ديال 2009، ديال السنه ديال 2009. كاين اللي غيشوفها غيقول لك ما عرفتش، ما كاينه حتى شي قاعده في هذا الشيء، ما نقدرش نحسبها. ايوا سيدي، وديك القاعده اللي قلتاش فيها بي بي تيغال كومول فالور اجوتي بلوز او موان امبو سور لي برودوي نت دو سوبفونسيون. دونك تقدر هادو هما القواعد ديما. ماشي ديما مثلا الا كان المجهول ديما كيكون المجهول هو بي بي، لا بعد ما كيكون المجهول هو داك كومول فالور اجوتي، بعد ما كيكون المجهول هو لامبو. فوالا كتبقى انت كتلعب بالقاعده، كتحفظ القاعده دو باز وكتبقى كتلعب بالقاعده. اللي بغيت ناكد عليه دابا، نتوما عارفين بلي البي بي فيه جوج الانواع. كاين البي بي او كود فاكتور هو الكومول فالور اجوتي ياك، وكاين البي بي او بري دو مارشي. داكوغ؟ كيفاش بري دو مارشي؟ يعني كنشد هذاك البي بي او كود فاكتور او بيان لو بي بي او بري دو باز وكنزيد عليه لامبو sur les produits nets de subvention. كنزيد ولا كنقص على حسب. الا كانوا لي زامبو سالبين راه كندير موان، داكشي باش كنقول بلوز او موان. كان لي زامبو موجبين راه كندير بلوس، هما غالبا تيكونوا موجبين بيان سور. دونك فوالا احنا طبقنا القاعده، درنا بي بي تيغالا فالور اجوتي او بري دو باز. علاش درت فالور اجوتي او بري دو باز؟ حيت بحال قلت لك كيما قلت لكم قبيله البي بي او بري دو باز او بيان بي بي او كود فاكتور. هادشي هو شنو هو الكومول فالور اجوتي. دونك فالور اجوتي او بري دو باز بلوز او موان امبو سور لو برودوي نت دو سوبفونسيون. شنو درت؟ زيد داك لامبو حيت هو اكس هو المجهول، ديتو هو اللي تيغال، ودرت هي تيغال بي بي موان فالور اجوتي او بري دو باز. حنا عارفين بلي لا فالور اجوتي ما عنديش وحده انما عندي جوج، عندي الفالور اجوتي اغريكول وعندي لا فالور اجوتي نون اغريكول. دونك الا شفتوا معايا البي بي ديال 2009 هو 732.4، ها هو. دونك غادي نقص منه المجموع ديال الفالور اجوتي، دونك 100.8 زائد 552.4. داكوغ؟ فوالا هانتوما درت 732.4 ناقص المجموع ديال 108 زائد 552.4 خرجت لنا 9.79.2. المجهول الثاني هو لا فالور اجوتي اغريكول ديال 2010. دونك غنخدم بنفس الطريقه، ولكن هاد المره المجهول هو الفالور اجوتي. ولكن فين كاين الاشكال انكم اللي طبقوا فين كان ممكن شي واحد فيكم يغلط، هو غادي يحسب ليا الفالور اجوتي او بري دو باز ويخرج ليا المجموع ديالها. يعني يدير كي درنا قبيله في بالنسبه الاولى، عوض ما يخرج امبو سور لو برودوي نت يخرج فالور اجوتي. ولكن الا خرجت لي فالور اجوتي راه غادي تخرج لي ديك الساعه بجوج فالور اجوتي، تخرج لي الفالور اجوتي اغريكول ولا فالور اجوتي نون اغريكول. وانا شنو بغيت؟ انا بغيت غير لا فالور اجوتي اغريكول. دونك خصك تنقص لا فالور اجوتي نون اغريكول اللي كتساوي 588 فاصله شي حاجه، فوالا فاصله 7، باش تخرج لك لا فالور اجوتي اغريكول. دونك القاعده كالتالي: بي بي موان امبو سور لو برودوي موان فالور اجوتي نون اغريكول. هذه هي فين يقدروا يزلقوا بزاف منكم. دونك فوالا تخرج لنا 99.3 مليون ديال الدرهم. دائما العمله ما تنساوهاش. ندوزو للسؤال الثاني، هو كالكولي لو بي بي او كود فاكتور بور لي 3 زاني، يعني من 2008 2009 و 2010. مزيان. اشنو هو لو بي بي او كود فاكتور؟ هو الكومول ديال فالور اجوتي. هنا عندي لا فالور اجوتي اغريكول ولا فالور اجوتي نون اغريكول. دونك مثلا البي بي ديال 2008 هو لا فالور اجوتي اغريكول بلس لا فالور اجوتي نون اغريكول ديال 2008 وهكذا. هانتوما شوفوا الكوريجي. Voilà, donc PIB pour les 3 années. PIB au coup de facteur ديال 2008 هو الكومول فالور اجوتي ديال تيغال 83 بلس 536.67 عطاتنا 619.7 مليار ديال الدرهم.
اي فوالا هانتوما مثلا البي بي ديال 2010 au coût de facteur bien sûr هو الكومي valeur ajoutée ça veut dire valeur ajoutée agricole اللي هي 99.3 زائد valeur ajoutée non agricole اللي هي 588.7 تيكالا 688 مليار ديال الدرهم. البروبليم هي مثلا الا كنتو حسبتو ديك لا valeur ajoutée agricole في الاول غلطه دونك حتى هنا غادي تغلطوا. سي بوغ سولا ركزوا على لي مونطون وكالكولاتريس ديالكم واحد النصيحه جربوها في الاول نديروا مثلا 5 في 2 ولا شي حاجه تتعرفوها بعدا واش حيت راه بزاف كتغلطوا الكالكولاتريس اتونسيون عافاكم خصوصا في الكونطابيليتي ولا ديو معاكم دو كالكولاتريس. المهم الاحتياط واجب. مزيان ندوزو للتمرين الثاني. Voilà, exercice 3, quelques agrégats nationaux du Maroc en milliards de dirhams. هانتوما شنو كتلاحظوا؟ اول حاجه كندير شناهي كنقرا العنوان. فوالا عطاونا الكونسوماسيون فينال ناسيونال عطاونا l'épargne nationale brute وعطاونا le revenu de transfert net de l'extérieur. Calculer le RNDB en 2010. Très bien. حنا عارفين بلي le RNDB عنده جوج القواعد. الا كان شي واحد فيكم عارفين القاعده الاولى ما غيجاوبش ولكن كاينه عندنا RNDB تيغالا كونسوماسيون فينال ناسيونال بلس ايبارن ناسيونال بروت. علاش؟ حيتاش لو ريفوني يا اما كنكونسوميو يا اما كنخبيو. هادشي اللي كاين شي اللي عطا الله. دونك غنعوضوا لا كونسوماسيون فينال ناسيونال 57 زائد 235 عطاتنا 806 مليار ديال الدرهم. فوالا صحيح كالتالي. الا نسيتو العمله الجواب غلط. داكوغ مزيان. السؤال الثاني calculer le PIB au prix de marché et le taux d'épargne. الا بغينا نحسبوا le PIB au prix de marché كيفاش غنديروا ليه؟ جاوبوني. القاعده ديال PIB au prix de marché هو الكوميل فالور اجوتي بلوز او موان امبو سور لو برودوي نت. تفرقين معايا؟ ولكن دابا هادي ما عنديش انا هنايا لي زامبو صافي ما نحسبوش عندي دونك غلط. ولكن اشنو عطاونا الار ان دي بي وحنا عارفين شنو هي القاعده الثانيه اللي قلت لكم قبيله. الار ان دي بي ايت ايغال بي بي بلس ريفوني ترانسفير نت. دونك غنخرجوا البي بي هادشي هو المجهول وغادي يولي بي بي تيغال ار ان دي بي موان ريفوني ترانسفير نت. هما ديجا عطينا لي ريفوني ترانسفير نت دونك بيعطيني 763 مليار ديال الدرهم. فوالا راه لي زاغريغا خصكم تحفظوا القواعد وتطبقوهم. هادشي اللي كاين ما كايناش شي حاجه دو بيزار ولا ما نعرفش. دونك فوالا هانتوما درنا RNDB تيغال بي بي بلس ريفوني ترانسفير نت حولناهم عطاتنا 763 مليار ديال الدرهم. اما بالنسبه لو طو ديبارن كاين اللي ما غيعرفوش ولكن انا درتو معكم في فيديو حيت الاغلبيه ديال لي بروف ما كيديروش. دونك نديروه لو طو ديبارن هو ليبارن ناسيونال بروت على البي بي فوا 100. الا قلت لك مثلا عطيني لو طو دانفستيسمون غتقول لي هو اف بي سي سور بي بي فوا 100. قلت لك مثلا عطيني لو طو دو ريفوني غدير RNDB سور بي بي فوا 100. داكوغ يعني نفس الحاجه. الا درناها بتخرج لينا 30.79%. سي ان طو يعني ما تكتبش 30.79 ما تجيش البورسونتاج غلط. اتونسيون عافاكم. ندوزو ليكزارسيس نيميرو 4. ليكزارسيس نيميرو 4 قال لك اغريغا ناسيونو او مليار دو درهم كورون. شنو عطاونا الار ان دي بي عطاونا البي بي au prix de marché عطاونا la consommation finale nationale l'épargne nationale brute وعطاونا le revenu et transfert net de l'extérieur. compléter les montants manquants. اول حاجه ما عندناش هو l'épargne nationale brute. دونك كيفاش غنديروا ليها؟ جاوبوني. عطاونا لي غين دي بي وعطاونا الكونسوماسيون فينال. وشنا هي القاعده؟ هي ار ان دي بي تيغال la consommation finale nationale plus ENB plus épargne nationale brute. Donc غنخرج l'épargne nationale brute تولي تيغال RNDB moins consommation finale nationale. ساهله بسيطه. فوالا هكا تخرج ليا 229 مليار ديال الدرهم. الثاني هو لو ريفوني ترانسفير نت دو ليكستيريور. كيفاش غنديروا ليها؟ شنو هما كي اللي غيشوف دابا ما يعرفش دابا داكشي باش راه ماشي كاع ما يمكنش تحفظ بي بي تيغال كذا كذا ريفوني تاغال بتحفظ واحد 100 قاعده امبوسيبل. دونك كنحفظوا القاعده الاولى وكنبقاو نخرجوا منها داكشي اللي بقى. هادشي اللي كاين مزيان. دونك حنا راه ماشي ادبيين حنا نو سوم دي ايكونوميست. حنا راه ماشي ادبيين باش نبقاو نحفظوا مزيان. دونك اشنا هي القاعده نورمالمون RNDB تيغال بي بي بلوز او موان ريفوني ترانسفير نت دو ليكستيريور. انا مادام بغيت الريفوني ترانسفير نت غنخرجو تولي تيغال RNDB موان بي بي تو سامبلومون. فوالا ها هي غتخرج لك 780.736. فوالا كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. حاجه وحده اللي بركز عليها اخرى ديال لا ليكتور و بيان لانتربريتاسيون. خصكم تعرفوا بلي اي حاجه مثلا قلت لك حسب ليا الار ان دي بي غتقول في لانتربريتاسيون لو ريفوني ناسيونال ديسپونيبل بروت خصكم ثلاثه الحوايج تذكروا السنه ياك وتذكروا الدوله
وتذكروا داكشي اللي عطا الله، داكشي اللي عطا الله في الرزق. مثلا le revenu disponible brut au Maroc est de مليار مثلا en 2019. داكوغ، هادو ثلاث الحوايج. ولكن حاجه وحده اللي ما كتانتربريتاش بالكلمه ديالها اللي هي البي بي. البي بي كنقولوا لا ريشيس ريال كريي بار لي اجون ايكونوميك ريزيدون او ماروك. كزو معايا مزيان، ريزيدون ماروك اي دو كذا كذا en 2019 مثلا. دونك البي بي هو الحاجه الوحيده. الا قلتي لي البي بي اي اوغمونتي ولا البي بي اي دو كذا كذا، غلط. البي بي كنقولوا ليه لا ريشيس ريال كريي بار لي اجون ايكونوميك ريزيدون اي كذا كذا au Maroc en 2020. فوالا، كنتمنى نكون وصلت لكم الفكره. ادوما ان شاء الله مع 10 الليل.